Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien et je veux souhaiter une bonne continuation Inch'Allah. مرحبا بكم في فيديو آخر في تتمة ديال تصحيح ديال ليكزام ديال المحمدية. دونك اللي ما تفرجش في الفيديو الأول والثاني ديال ليكزارسيس الأول والثاني حاول تفرج فيهم، راه عطيت فيهم بزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك راه وصلنا دابا ليكزارسيس 3 ياك. هاد ليكزارسيس 3 كاينين عندك ليكزارسيس 3 فيه غير ديال لي ماتريس، يعني لي كيسيون بار لي ماتريس. بالنسبه ليكزارسيس الاول فيه هذاك الشيء ديال لا باز، هذاك الشيء جينيراتريس ليبر، داكشي كيتعلق بديال لي زيسباس فيكتوريال ياك. ومن بعد اكزرسيس الثاني فيه واحد لابليكاسيون لينيير، يعني اللي كيتعلق بالابليكاسيون لينيير، لي كور، ليماج، لي زومورفيزم، لي لينياريتي. دونك دابا غندوزو لا بارتي 3. دونك عندنا واحد الماتريس A A et N، ولا كيسيون الاول هو مونطري كو A est inversible et calculer à moins 1 par la méthode de votre choix. يعني غنحسبو غنبينو ان A inversible ونحسبو à moins 1 بالطريقه اللي بغينا حنا صافي. دونك غنشوفو كيفاش غنديرو لا كيسيون نجاوبو عليه. دونك هذا هو لا كيسيون الاول ديالنا، غنشوفو مونطريو ان A inversible. باش تمونطري ان A inversible il suffit de calculer déterminant et montrer que le déterminant différent de 0. كنقول واحد الماتريس A est inversible صافي، سي déterminant ديال A خاص يكون 0 ديفيرون 0 ماشي 0 ياك. الا حسبتي ديتيرمينون لقيتيه ديفيرون 0 كيقولوا ان A inversible صافي، ان لا ماتريس A inversible. دونك غنمشيو نحسبو ديتيرمينون دو A. ماشي ديتيرمينون دو A كيساوي جوج ياك، واحد 0 0 جوج واحد 0 0 جوج. غنحسبو ديتيرمينون. توجور باش تحسب ديتيرمينون خاصك تقلب على واحد لا كولون اللي فيه بزاف ديال لي زيرو ياك، باش ما يطلب لك بزاف ديال لي كالكول. المهم الا شفت معايا ان لا كولون الاول فيه جوج ديال لي زيرو، دونك ما غادي يطلبش ليا بزاف ديال لي كالكول. غنحسب ديتيرمينون بارابور هاد لا كولون هذا ياك. جوج غادي نحيد هاد لا كولون الاول مع لا لين الاول، غادي يبقى لنا واحد سوماتريسين، تبقى لك جوج واحد 0 جوج صافي. يعني راه دوك الاخرين غادي يساوي الزيرو راه مشاو. غادي يساوي واحد ديتيرمينون ديال واحد لا ماتريس فيها 4 الاعداد، كنضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا، جوج ياك. جوج ضارب جوج ناقص 0 ضارب واحد، ساكلير. دوجا هاد ناقص كتكون هذا في هذا ناقص هذا في هذا، كتساوي جوج في جوج هي 4 ناقص 0 في واحد هي 0، يعني 4 ناقص 0 هي 4 ضارب جوج هي 8، و 8 راه ديفيرون 0 ديريكتومون. ان غنقول ان A inversible. دابا غنحسبو لانفيرس دو A. لانفيرس دو A قال لك حسب لي لانفيرس دو A باي طريقه بغيتي. لانفيرس دو A موان 1 انها كتطبقوا تقريبا دو ميثود. الا حاولتي تكتب هاد لا ماتريس A في واحد لا ماتريس B كتساوي هاد لا ماتريس B ضارب A كتساوي ليدونتيتي. ديك الماتريس ايدونتيتي هي الماتريس اللي فيها لي زيرو في الدياغونال وفيه زيرو في السوبيريور و زيرو في الانفيريور صافي. الا حاولتي تكتبها بحال هكا راه ديريكتومون كتقول ان A انفيرسيبل ولا الانفيرس ديالها هو B، هذا هو A موان 1. اما الا ما قديتيش تكتبها بحال هكا تفكر ديريكتومون الطريقه ديال ديتيرمينون، يعني ديتيم ان سور ديتيرمينون دو A ياك. الا كان ديفيرون زيرو ضارب الكوماتريس دو A ترونسبوزي. دونك كتحدد ديتيرمينون وكتحدد الكوماتريس، من بعد كدير ترونسبوزي، من بعد كدير لهم الضرب. انت حددتي A موان 1 ديالك. دونك انا غنطبق بما ان الحكم حسبنا ديتيرمينون
دو ا لقينا فيه 8 ديفيرون زيرو، وخاصني غير الكوماتريس ديريكتومون غنمشي نحسب الكوماتريس ندير لها ترونسبوزي وندير لها مضرب وغادي انا ا موان 5. دونك دابا غنحسبو الكوماتريس. اللي ما عارف يحسب الكوماتريس بعمية غير واحد شويه غادي يفهم. دابا الا شفتو معايا الماتريس ا، الماتريس ا فيه تروات لي كولون و تروات لي ليني، صافي، تروات لي كولون و تروات لي ليني، يعني حتى هادي غادي يكون فيه تروات لي كولون و تروات لي ليني. غير الكوماتريس توجور داير بحال هكا، يعني ديتيرمينو صغار، هنا كدير بلوس كتبعو ناقص وكتبعو بلوس، صافي، توجور دير بحال هكا ما تخافش على والو، دير ناقص ياك وتبعنا زائد. الا كان زائد هنا غنكون ناقص هنا، كان زائد هنا غادي يكون ناقص هنا ياك، وكان زائد هنا غادي يكون، كان ناقص هنا غادي يكون زائد، صافي. هنا ناقص توجور داير بحال هكا، راه ما تخاف عليه والو ان شاء الله، وغادي تجيبو صحيح ان شاء الله. المهم غير حاولوا تردوا معايا البال لي كالكول، راه يمكن ندير شي غلط في لي كالكول، المهم راه كلشي كنغلطو، غير لا ندير شي غلط في الكالكول ولا شي حاجه. دونك الا مشيتو معايا للماتريس ا، اشنو كندير انا؟ كنحيد لا بروميي ليني مع لا بروموي كولون، كتبقى لنا واحد سوماتريس غادي نحطها جوج واحد زيرو جوج. الا مشيتي معايا لهادي يعني الرقم الثاني كومبوزون الثاني كنحيدو في الماتريس ا هاد لا لين الاول مع لا كولون الثاني، صافي، غادي تبقى لنا واحد سوماتريس غادي يبقى زيرو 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 واحد جوج، صافي. وغادي نمشيو عاوتاني لهادي، غادي نحيدو هاد لا لين الاول مع لا كولون الثالث، غادي يبقى واحد سوماتريس زيرو زيرو جوج زيرو، صافي. وحتى هادي غادي نحيدو لا لين الثاني مع لا كولون الاول في الماتريس ا، غتبقى لنا واحد زيرو جوج زيرو جوج، صافي. وغادي نمشيو للثاني، صافي هكا دوالي راه باين. يعني الا وصلتي هذا كتحيد هذا مع هذا وبقى يبقى لك هادو في الماتريس ا ماشي ماتريس هادي. دونك غادي نمشيو غادي تبقى لنا جوج زيرو زيرو جوج، نكملها راه ما فيها والو. دونك غادي تبقى لنا جوج واحد زيرو زيرو ياك، غادي نمشيو للثالث غادي تبقى لنا واحد زيرو جوج واحد، رد معايا الحساب البال الحساب ياك، غادي نمشي مع هادي تبقى لي جوج زيرو زيرو واحد، غتبقى لهادي تبقى لنا جوج واحد زيرو جوج، صافي. احنا كتبنا لو كوماتريس. دونك ما بقى لنا غنحسبوا هاد لي ديتيرمينو صغار. ديتيرمينو صغار راه تري سامبل تامه، غندير هذا في هذا وناقص هذا في هذا، يعني تعطينا 4، صافي. وغندير هذا في هذا زيرو في جوج ناقص زيرو في واحد غادي يعطينا زيرو، زيرو في زيرو ناقص زيرو في جوج هي زيرو. إلا ضربنا واحد في جوج هي جوج ناقص زيرو في زيرو هي زيرو، يعني تعطينا جوج مع ناقص جوج ياك، جوج ضريب جوج هي 4 ناقص زيرو في زيرو هي 4، صافي. جوج في زيرو هي زيرو ناقص واحد في زيرو هي زيرو ناقص زيرو هي زيرو، صافي. واحد في واحد هي واحد ناقص جوج في زيرو تعطينا واحد، صافي. جوج في واحد هي جوج ناقص زيرو في زيرو هي زيرو، كلشي هادشي غادي يعطينا واحد مع ناقص هي ناقص جوج، صافي. وهادي في هادي ناقص هادي في هادي تعطينا 4. هذا هو الكوماتريس ديالنا. دونك من بعد كندير الكوماتريس غنحددو ترونسبوزي ديال الكوماتريس. ترونسبوزي توجور كاين الا كان لين كنردو كولون، لين كنردو كولون، لين الاول 4 0 0 كنردو كولون ياك، لين الثاني غنردو كولون، لين الثالث غنردو كولون الثالث، واحد ناقص جوج 4. سي كلير. دونك من بعد هنا غنحسب ا موان زان، ا موان زان 1 سور ديتيرمينو، ديتيرمينو هو 1 سور 8، ديتيرمينو راه هو 8 هي 1 سور 8 فوا الكوماتريس ترونسبوزي، الكوماتريس ترونسبوزي هي هادي، صافي. 4 ناقص جوج واحد زيرو 4 ناقص جوج زيرو زيرو 4. هذا هو ا موان زان ديال الماتريس ا، يعني لانفيرس دو ا هو هذا.
لا كيسيون 2 قال لك فيريفي ان ا كتساوي 2 زي بلس ان. صافي غنفيريفيو ان ا كتساوي 2 زي بلس ان، ياك؟ يعني واحد الماتريس كتساوي واحد الماتريس مفككه. توجور نعطيكم واحد لافورماسيون هنا في الحساب، راه ا غتفكها، ياك؟ غتعطيك هادشي. راه يمكن تبدا دابا من ا تلقى هادي. دونك الا عندك شي حاجه مفتسه مفككه وبغيتي تجمعها راه سهله، ياك؟ وين الا عندك شي حاجه مجموعه وبغيتي تفككها راه شويه كتكون قاصحه شويه. توجور في المات حاول تجمع ماشي تفكك، بدا في المجموع ماشي تفكك. دونك غنشوف شي حاجه مفككه وبغيت نجمعها راه دغيا كنجمعها. اما الا بغيت نفكك شي حاجه بحال كنرجع العقل اللور. صافي المهم غنبدا انا من هنا نلقى هادي. دونك جوج بلس اي بلس ان 2 ان اي راه هو الماتريس ايدونتيتي كيكون فيها واحد في الدياغونال 0 1 0 0 راه هي راه معطيه، ياك؟ بلس ان هي فيها 0 1 0 0 0 1 0 0 0. صافي غنضرب هاد جوج في هاد الماتريس هادي. اش غتعطينا هنا؟ غنضرب كلشي جوج في لي كومبوزون اللي كاين في الماتريس كلشي. يعني غضرب جوج في واحد هي جوج، جوج في زيرو هي زيرو، جوج في زيرو هي زيرو، كلشي غادي يعطينا زيرو، وغادي يعطينا جوج في الدياغونال كلشي زيرو جوج زيرو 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 جوج. صافي بلس ان ديالنا غتبقى كما هي مازال ما درنا ليها والو، زيرو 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 واحد زيرو زيرو زيرو. صافي وغنجمع دو ماتريس. باش تجمع دو ماتريس ياك كتجمع كومبوزون بكومبوزون، يعني الكومبوزون الاول مع الكومبوزون الاول، الكومبوزون الثاني مع الكومبوزون الثاني، غتعطيك جوج زائد زيرو هي جوج، واحد زائد زيرو زائد واحد هي واحد، زيرو زائد زيرو هي زيرو. صافي زيرو زائد زيرو غتعطينا زيرو، جوج واحد زيرو زيرو جوج. إلا شفت معايا أن هادي راه هي لا ماتريس أ ديريكتومون أن بينا أن أ كتساوي 2 زي بلس ان. تري سامبل، سي تري سامبل هاد لا كيسيون. دابا وصلنا لا كيسيون 3. قالك غنحسبو ان au carré n à la puissance 3 et on déduit n à la puissance k pour k supérieur ou égal à 3. Donc غنحسبو n au carré، نحسبو n au 3، نحسبو n à la puissance k كاع. صافي دونك غنحسبو n au carré، الماتريس n au carré نحسبوها الماتريس ديالنا، يعني n au carré راه كتساوي n فوا n بحال الاعداد، ياك؟ غنحسبو n هي 0 1 0 ياك؟ 0 0 1 0 0 0 ضارب n 0 1 0 0 0 1 0 0 0. هادي هي الماتريس. توجور قلت لكم الا بغيت تحسبوا البرودوي دو ماتريس حاول تفكر في هذيك الطريقه ديال هكا باش ما تنساش. هادي كنديرها باش ما ننساش، انا كندير لا لين الاول في لا كولون الاول في الثانيه. دونك غندير جوج زيرو في زيرو هي زيرو، بلس واحد في زيرو هي زيرو، بلس زيرو في زيرو هي كلشي غادي يعطينا زيرو. غندير عاوتاني هذا في الثاني، ياك؟ زيرو في واحد هي زيرو، زائد واحد في زيرو هي زيرو، زائد زيرو في زيرو تعطينا زيرو. وغندير عاوتاني في الثاني زيرو في زيرو هي زيرو، واحد في واحد هي واحد، زائد زيرو في زيرو هي زيرو، يعني كلشي غادي يعطينا واحد هنا. صافي وغندير عاوتاني هذا في هذا وهذا في هذا، ودونك في الاخر غادي يعطيك كلشي هادشي، غادي يعطيك زيرو هنا وغادي يعطيك زيرو هنا وغادي يعطيك زيرو هنا وغادي يعطيك كلشي غادي يعطيك زيرو زيرو زيرو. صافي هذا هي ان ديالنا ان كاري. دابا غنحسبو ان لا بيسونس 3. ان لا بيسونس 3 راه هي ان كاري ضارب ان، سي كلير؟ ان كاري ضارب ان، بما ان ان كاري حسبناها هي هادي
غنعوضوها ب 0 0 1 0 0 0 0 0 0 ياك ضارب ان 0 0 1 0 هذا هو ان 0 0 1 0 0 0 صافي. وغنديرو هاد الضرب، غندير هاد الضرب، غندير هذا في هذا، راه عادي الضرب ما فيه حتى حاجه. غندير هذا في هذا غادي يعطينا 0، وغندير هذا في هذا غادي يعطينا 0، وغندير هذا في الثالث غادي يعطينا 0 0 كلشي هذا ضربهم غادي يعطيك 0 0 0 0 0 0. دونك ان لا بيسونس 3 راه كتساوي ماتريس نول، هادي كتسمى ماتريس نول صافي. لا ماتريس نول هادي. دونك دابا اون ديدويغ ان لا بيسونس كا كيلكو سوا كا سوبيريور على 3. دونك غنهزو كا كبر كاع 3 للفوق، يعني 4 5 6 7 8 9 10 حتى توصل بلوس انفيني. دونك ان لا بيسونس 4 ان لا بيسونس كا كتساوي غنجبدو منها ان لا بيسونس 3 ان لا بيسونس 3 ياك ضرب ان لا بيسونس كا موان 3. الا حسبتي هادي راه تعطيك هادي صافي. و ان لا بيسونس 3 راه هي 0 0 0 0 0 0 0 0 0 ياك ضرب ان لا بيسونس كا موان 3. الا ضربتي واحد لا ماتريس نول في واحد لا ماتريس اخرى راه غادي يعطيك واحد لا ماتريس نول، راه بحال الاعداد. الا زيدتي 0 ضرب عدد راه غادي يعطيك 0 صافي. كلشي غادي يعطيك 0 0 0 0 0 0 0 0 0. دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون ديال. دونك وصلنا لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 قال لك اون ديدويغ ان ا لا بيسونس ان ياك on déduit à la puissance n pour toute n naturelle en appliquant la formule de Bénom. Donc غنستعملو la formule du Bénom باش نحسبو a la puissance n. يعني on déduire يعني خاصنا نستعملو داكشي اللي بينا من قبل، نستعملو بما سبق. دونك غنحسبو a la puissance n on utilise formule de Bénom de Newton. أول كيسيون غتطرح اشنا هي لا فورمول دو بينوم دو نيوتن. لا فورمول دو بينوم ديال نيوتن هي هادي. الا عندك واحد جوج اعداد ا و بي وبغيتي تحسب لهم ا لا بيسونس ان، هذا كيساوي الفورمول ديال بينوم ديال نيوتن كيساوي كا كتساوي 0 جوسكا ان سي كا من ان سي كا من ان. هاد سي كا من ان هاديك راه شفتوها في البروبابيليتي في الباك اللي قرا في الباك، ولا الا عندكم البروبابيليتي في الباك ياك كتساوي ا لا بيسونس ان موان كا فوا بي ا لا بيسونس ان كا ا لا بيسونس كا افيك شحال كتساوي دابا سي كا من ان. افيك سي كا من ان راه كتساوي ان فاكتوريال ياك، راه بزاف ديال لي زانفورماسيون هنا ان موان كا فاكتوريال فوا كا فاكتوريال. افيك اللي غنجبدو هنا اشنا هي ان فاكتوريال بعدا. ان فاكتوريال هي ان ضارب ان موان زان ضارب حتى توصل جوج ضارب واحد. دونك كتضرب وكتنقص بحال دابا جوج تلاتة فاكتوريال هي 3 ضارب جوج ضارب واحد صافي كتساوي 6. غير هادو معلومات يمكن تستافدو منهم. دونك اللي كيهمني انا هي هاد لا فورمول ديال بينوم ا بلس بي ا لا بيسونس ان هي لا سوم دو كا جوسكا ان ديال سي كا من ان دو فوا ا لا بيسونس ان موان كا فوا بي ا لا بيسونس كا. هادي هي لا فورمول ديال بينوم. دونك دابا غنطبقو باش نحسبو ا لا بيسونس ان. ا لا بيسونس ان عندنا من لا كيسيون دو ان ا كتساوي 2 زي بلس ان، يعني كتساوي 2 زي بلس ان ا لا بيسونس ان صافي.
هادي نطبقو لا فورمول ديال بينوم ديال نيوتن كتساوي ك ديال ان ديال سي ك من ان فوا كوا فوا 2 فوا اي على بيسونس. هذا هو ا ديالنا، هذا هو بي ديالنا، صافي ان موان ك ضارب بي هو ان لا بيسونس ك. صافي دونك غادي نحسبو هاد، غنفكوها يعني ك كتساوي زيرو، يعني تعطي سي زيرو من ان 2 اي على بيسونس ان بلس فوا ان على بيسونس زيرو بلس سي إلا كان ك كتساوي واحد من ان جوج على بيسونس اي على بيسونس ان موان زان فوا ان على بيسونس دو بلس سي جوج من ان جوج فوا اي على بيسونس ان موان دو. كنعوض غير بجوج ياك، لحقاش كيتغير دابا. انا كنعوض ك في الحالة الأولى زيرو، في الحالة الثانية غنعوضو بواحد، ها هي. في الحالة الثالثة غنعوضو بثلاثة ياك، غنعوض أنا ثلاثة ان موان جوج فوا ان على بيسونس جوج، صافي بلس سي تروا من ان جوج فوا اي على بيسونس ان موان تروا فوا ان على بيسونس تروا. إلا مشيتو معايا حتى نوصلو سي ان من ان حتى نوصلو ان ياك 2 اي على بيسونس ان موان ان فوا ان على بيسونس ان. صافي سي كلير. غير هنا كمعلومة أنا راه هنا راه غادي يكون جوج، واحد اللي غيكون هنا جوج ماشي جوج واحد، حيت دابا هنا كنعوض ك الحالة الأولى بزيرو ونمشي، الحالة الثانية كنعوضو بواحد هو واحد، الحالة الثالثة عوضناه بجوج جوج، في الحالة الرابعة نعوضو بثلاثة حتى نوصل ان. صافي غنحاول نبسط هادشي. شنو غادي يعطينا ياك؟ غادي يعطينا سي زيرو من ان إلا حسبتوها غتعطيك واحد، صافي. شي حاجة على بيسونس ان غنفرقو من هاد لا بيسونس، غتعطيك جوج على بيسونس ان في الماتريس اي على بيسونس ان فوا ان زيرو. شي حاجة على بيسونس زيرو راه كتساوي واحد في المات، صافي ضارب واحد زائد سي واحد من ان جوج الضرب ديال جوج اعداد على بيسونس شي حاجة كنفرقهم على بيسونس زيرو، جوج على بيسونس ان موان واحد اي على بيسونس ان موان واحد ياك، ضارب ان زائد سي جوج من ان فوا جوج على بيسونس ان موان دو اي على بيسونس ان موان دو ضارب ان كاري زائد ياك، زائد هاد سي تروا من ان فوا جوج على بيسونس ان موان تروا فوا اي على بيسونس ان موان تروا ضارب ان على بيسونس تروا. إلا شفتو معايا في لا كيسيون تروا حسبنا ان على بيسونس تروا لقيناه ماتريس نول، يعني بحال زيرو إلا خدامين في الأحداث ماتريس نول، يعني الماتريس واحد لا ماتريس نول ضربتيها في واحد لا ماتريس أخرى هادي راه تعطيك واحد لا ماتريس، دونك هادي راه كتساوي الزيرو ياك، زائد شي حاجة تنوصلو ديال سي ان من ان ديال جوج على بيسونس ان موان ان فوا اي على بيسونس ان موان ان فوا ان على بيسونس ان. دونك إلا جيتي معايا هنا غادي كتعطيك الزيرو، اللي جايه غتعطيك ان على بيسونس 4 ان على بيسونس 4 حتى هي راه تعطيك الزيرو. دونك إلا جيتي معايا هنا راه ابتداء من كتساوي 3 كلشي غادي يساوي الزيرو، لحقاش غنضربو فواحد لا ماتريس نول. دونك هادشي كلشي غادي يعطيك، غادي يبقى لك غير من كتساوي زيرو حتى لجوج، غادي تبقى لك هادي جوج على بيسونس ان اي فوا ان زائد واحد سي ان جوج على بيسونس ان موان زان اي على بيسونس ان موان زان زائد سي واحد
سي جوج من ان جوج على بيسونس ان موان جوج، راه خاصنا هنا ان على بيسونس واحد ياك، ضارب ان على بيسونس كاري زائد لي زهر، كلشي كتساوي الزيرو. دونك غتبقى لك راه هادي، وهادي راه تري سامبل تحسبها، تري سامبل تحسبها. شكون اللي غادي يكون صعيب ليكم هنا تحسب هادي اي على بيسونس ان، راه هي اي نيشان، هي نيشان ياك. وهنا ان كاري راه حسبناها اي على بيسونس ان موان زان، حتى هي راه غتساوي اي نفس اي، و اي حنا راه اي على بيسونس ان موان دو، ان موان دو حتى هي راه كتساوي اي. دونك هادشي كلشي راه تري سامبل تحسبو. نعطيك واحد لا ماتريس تما، حاولوا تحسبوها. الا لقيتي شي مشكل ولا شي حاجه حاولوا تواصلوا معايا، كتبوها في الكومونتير، راه ما فهمناها نزيد نشرح ماشي مشكل. والله يوفق. امتحان شويه راه في المستوى وفيه بزاف ديال لي زانفورماسيون، بزاف ديال لي كيسيون تري ديفيرون، يعني تاخذ بزاف ديال الافكار تما. والله يوفق، و انتظروا امتحان جديد ان شاء الله في الايام القادمه.